بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربكم أعلم بما
आवाज बढ़ाएं। ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من فنقروا في البلاد هل من محيص. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي والذي